جعل في الدرجات العلى من الجنة رفيقنا. الحمد لله الذي وفقني لزيارتك في البقعة التي قلت في حقها هي والله روضة من رياض الجنة. من زارني في تلك البقعة كان كمن زار رسول الله صلى الله عليه وآله، وكتب الله له ثواب 1000 حجة مبرورة و1000 عمرة مقبولة. فكنت أنا وآبائي شفعاءه يوم القيامة، فكن شفيعي بآبائك الطاهرين وأولادك المنتجبين. مولاي